السلام عليكم، هلا والله شباب، شلونكم؟ وياكم سيف المونستر، رجعنا لكم بفيديو جديد ل Clash of Clans. واليوم درسنا لهذا اليوم ومحور كلامنا هو راح يكون شلون تلفل قريتك بسرعه. لكن اكو ملاحظة مهمه، يعني ال level ما له علاقة اي شيء بقوة القريه، فلا تظن يعني انت من صعد level قريتك يعني مثلا انت قوي، لا، يعني ما بي شيء. يعني ممكن تلقى اشخاص level هم كلش عالي بال 120، 113، ويعني تشوف قريته كلش ضعيفه، فال level ما له علاقه. لكن انت تريد تصعد level ك، هي الطريقة انه تدعم عمالقه، تجهز عمالقة وتظل تدعم تدعم. واول شيء لازم تطلع من ال clan. طبعا انا راح اطلع هسه حاليا، ترخصت من الشباب، هسه اطلع من ال clan. هسه تطب الكلانات وتظل تدعم، مثلا تطب هذا الكلانات، تشوف اي واحد يطلب دعم وتسوي الشغلة يعني بشكل سريع، يعني مو تظل ساعتين تمطمط بيها مثل ما نقول. بسرعة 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 تدعم وتطلع، تدعم وتطلع، تدعم وتطلع، وهكذا. طبعا وافضل انه تفتح يعني تسريع. هسه انا راح اسوي تسريع، نعطي boost all الان تسريع، بحيث راح يطلع العمالقة بسرعة بسرعه. انت تجي ان ترسهن كل شويه، ترسهن ودعم، وهمتين طب كلانات واطلع، طب كلانات واطلع، وهكذا راح يصعد level ك يعني بشكل سريع. شوف انا وين رحت لك وقتك، وهكذا. طبعا هسه انا راح اوقف التصوير هنا، راح توقف التصوير واظل ادعم وارجع وراء ساعتين بعد الدعم يعني، ونشوف هل صعدت level وهل الطريقة فعالة او الطريقة ما تفيد وكلاوات. خلينا نشوف هسه مثل ذول عندك، شوف ايش قد طلبوا دعم، شوف شوف هاي كلها ناس قاعد تدعم، يعني اهم تصعد level ها. هسه راح تقطع التصوير شباب وارجع لكم ورا الساعتين، ورا ما اظل ادعم عمالقة. نشوفكم ورا ما نرجع. هلو شباب، رجعنا لكم بعد ساعتين كاملات من الدعم المتواصل، دعم دعم دعم. طبعا ساعتين كاملات ظلت لازم اللعبة وانا ادعم، والشغلة شوية راد لها خلق وظلت تدعم بدون ملل. طبعا تقدرون ترجعون الفيديو، كان level 78 وهسه level 80، يعني صعدت level ين بهاي الطريقة، وطريقة كلش حلوة وتفيد هواي بتصعيد ال level. يعني مثل ما شفتوا قدامكم، لا كذب ولا مدري شنو، لا سوالف مدري شلونها، يعني الطريقة فعالة جدا بتصعيد ال level. وتقدر تدخلون اكو كلانات مخصصة للدعم، من تدخلها اسمها الريك، تكتب بالبحث، بس ثواني، تكتب بالبحث ريك، بس خلينا نخلي هذا capital، rec and go، rec and go او rec and leave، راح يطلع لك هواي، مثل ما شفتوا هواي كلانات راح تطلع لك، تقدر تدخلها. هاي مخصصة بس للدعم، تدعم وتطلع، تدعم وتطلع، تدعم وتطلع. طبعا بال book ما كان ثبت كم وحدة لان الفعالة اللي عندنا هذا rec and leave، هذا طبعا فعال كلش، يعني صعدت هواي level ي من وراء هذا ال clan. هذا تشوف هواي بي اشخاص، شوف الدعم مالتهم 14,000، 21,000، هذا كله هو شنو؟ هو 21,000 XP منضاف له، يعني شوف ايش كم level، شوف 46,000 XP. يعني بنفس الوقت انت تصعد level ك من الطب هذا ال clan، تتفق وياهم مثلا تظل وياهم على مود تصعد ال level مالتك، وبنفس الوقت ايضا تقدر تاخذ دعم مجاني، يعني بس تدخل بهذا ال clan مجرد بس تطلب دعم بسرعة بسرعة مباشرة راح تحصل دعم. فتقدر اذا قريتك ضعيفة مثلا تروح على تطلب دعم من عندهم لا اكثر ولا اقل، وتطلع وتطلب دعم وتطلع. هواي اكو كلانات مثل هذا، تطلب دعم مجاني من عنده، وتقدر انت مثلا تصعد level، تتفق وياهم تظل وياهم مثلا بس تصعد بال level هذا. هاي اول نقطة. ثاني نقطة، اذا كانت قريتك ضعيفة وانت تريد تطلع عامل خامس، فلا تهدر الجواهر على مود التسريع، خلي ال level بعدين من تكمل قريتك، يعني قريتك شوية تصير قوية، يلا تباشر تصعيد ال level مالتك. بعد شنو ثاني معلومة؟ انه دعم العمالقة ياخذ من عندي مليونين او ثلاثة كاملات الدعم، يعني مو شوية، يحتاج موارد. فاذا كنت تحتاج تريد تطور تطويرات، فلا تباشر بهسه بتطوير، العفو، بتصعيد level ك هسه وانت بحاجة الى تطوير قريتك وبحاجة الى الالكسير. بالنسبة للطريقة، طريقة فعالة وانا انصحكم بها. فهذا كل ما كان الفيديو. اذا عجبكم الفيديو يا شباب لا تنسى تطقنا ب like وتشترك بالقناة اذا ما مشترك. كان معكم سيف المونستر، ونتلقاكم بفيديو جديد. سلام.